السؤال 1، هاد العلامة كتعني أن المكان كيستعملوه الأطفال. الجواب 1، ممر ممنوع اللي كيتمشاو على رجليهم. الجواب 2، ممر خاص باللي كيتمشاو على رجليهم. الجواب 3. سؤال 2، باش ندوز على اليسر ندوز أنا الأول. نعم. الجواب 1، لا. الجواب 2. السؤال 3، كنسوق بسرعة 40 كيلومتر في الساعة، من الواجب عليا نقص من السرعة. نعم. جواب 1، لا. جواب 2. سؤال رقم 4، في جنب الرصيف ديال اليمين يمكن لي نوقف بعد الوقت باش نسمح للركاب ينزلوا. نعم. جواب 1، لا. جواب 2. السؤال 5، نتجاوز. الجواب 1، نتسنى باش نتجاوز. جواب 2. سؤال رقم 6، من بعد هاد العلامة غادي يمكن لي نسوق بسرعة 50 كيلومتر في الساعة. جواب 1، 60 كيلومتر في الساعة. جواب 2، 70 كيلومتر في الساعة. جواب 3. السؤال 7، يمكن لي نسوق وانا شاعل ضواو. الوضع. الجواب 1، تقابل. الجواب 2، الطريق. الجواب 3. سؤال 8، نسمح للسيارة الزرقاء تدوز. نعم. الجواب 1، لا. الجواب 2. سؤال 9، من هاد الإشارة تكون السرعة ديالي المحدودة في 60 كيلومتر في الساعة. نعم. جواب 1، لا. جواب 2. سؤال 10، حزام السلامة كيحميني باش ما نترماش القدام إلا وقع اصطدام. نعم. الجواب 1، لا. الجواب 2. السؤال 11، غادي ندوز على اليمين، ندوز قدام اللي غاديين على رجليهم، جواب 1. ندوز من ورا اللي غاديين على رجليهم، جواب 2. سؤال 12، من الواجب على السائق يحتفظ بشهادة التأمين في دارو؟ الجواب 1، معاه، الجواب 2. سؤال 13، جريت الفراميل ديال اليد وسديت مضاد السرقة، يمكن لي نغادر العربة ديالي دابا؟ نعم، جواب 1. لا، جواب 2. سؤال 14، المسلك اللي موجود في أقصى اليمين ممنوع على العربات اللي كتجرها الحيوانات. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 15، قبل ما نتجاوز ننبه هاد مستعمل الطريق بالمنبه الصوتي، الجواب 1. بالضواو، جواب 2. سؤال 16، نسمح بالمرور، الجواب 1. ندوز أنا الأول، جواب 2. سؤال 17، قبل ما نتجاوز يمكن لي ننبه بالضوء. نعم، جواب 1. لا، جواب 2. سؤال 18، إلا تفاجأت وأنا كنسوق بهاد السرعة غادي نحتاج تقريبا ل 36 مترو، الجواب 1. ل 26 مترو، الجواب 2. ل 16 مترو، جواب 3. السؤال 19، إلا بدات كتبان عليا العلامات الأولى ديال العيا نزيد في السرعة باش نوصل في أقرب وقت، الجواب 1. ننقص من السرعة ديالي، الجواب 2. نوقف باش نرتاح، الجواب 3. سؤال 20، غادي يمكن ليا ندوز على اليمين، الجواب 1. ندير نص دورة، الجواب 2. سؤال 21، في خارج المناطق السكنية العامرة من الواجب على اللي راكب القدام يربط حزام السلامة. نعم، جواب واحد. لا، جواب جوج. سؤال 22. نستعمل المنبه الصوتي. الجواب واحد. نسرع باش نتجاوز هاد اللي غاديين على رجليهم. الجواب جوج. نقص من السرعة باش نتجاوز هاد اللي غاديين على رجليهم. الجواب 3. سؤال 23. من الواجب عليا قبل كل شيء نخبر النجدة. الجواب واحد. نحمي مكان الحادثة وننبه ليه. الجواب جوج. نتوجه بسرعة للناس المجروحين باش نساعدهم. الجواب 3. سؤال 24. السائق تيكون معرض للتعب أكثر إلا كانت أحوال الجو مزيانة. جواب واحد. صعيبة. الجواب جوج. سؤال 25. نسمح اللي جاي من اليمين يدوز. جواب واحد. ندوز أنا الأول. الجواب جوج. سؤال 26. القياس ديال الزيت في هاد السيارة مزيان. نعم، الجواب واحد. لا، الجواب جوج. سؤال 27. الخط المرسوم على اليسار ديالي يمكن لي نتخطاه. نعم، الجواب واحد. لا، جواب جوج. سؤال 28. إلا اضطريت نفرمل بالزربة من الواجب عليا نثبت العجلات. نعم، الجواب واحد. لا، الجواب جوج. السؤال 29. قمت بالتوقف بطريقة مزيانة. نعم، الجواب واحد. لا، الجواب زوج. سؤال رقم 30. واجب عليا نتجاوز صاحب هاد الدراجة النارية. جواب واحد. نوقف على الجنب ديال اليمين. جواب جوج. السؤال 31. يمكن لي التوقف بين هاد زوج السيارات. نعم، الجواب واحد. لا، الجواب زوج. سؤال 32. أنا كنسوق بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. مسافة الأمان اللي كنحافظ عليها كافية؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 33. أنا داخل المنطقة عامرة بالسكان. نعم، جواب 1. لا، جواب 2. سؤال 34. في السير العادي أنا موجود في الممر المناسب. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 35. من الواجب عليا نخلي هاد العربة تدوز. جواب 1. ندوز أنا الأول. الجواب 2. سؤال 36. كنسوق بسرعة 120 كيلومتر في الساعة. مسافة الأمان اللي خليت كافية؟ نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 37. من الواجب عليا ننتظر باش نتجاوز راكب الدراجة. نعم، جواب 1. لا، جواب 2. سؤال 38. أنا في المكان المناسب باش نتجه للخروج. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2. سؤال 39. نتجاوز. نعم، جواب 1. لا، جواب 2. سؤال 40. من الواجب عليا السير على اليسار. نعم، الجواب 1. لا، الجواب 2.